ازيكم عاملين ايه؟ النهارده هنجرب مع بعضينا الجهاز بتاع المساج. يعني وانت كده مروح من الشغل وانت بعد مشوار كده تعب تروح عامله كده، فتريح بقى جسمك ونفسك كده خالص. يا سلام، جامد. وهنا بقى بيشرح لك في اي حتة هو بيعملها بالظبط، يعني الجهاز بيبدأ منين، وعايز تزود السرعات ماشي، عايز الحتة دي بس ممكن تعملها، زي كل الاختيارات اللي موجودة انت ممكن تعملها عادي. بصوا هنا بيضغط بقى على ايديا اللي هو بيعمل فيها مساج يعني. والمساج ده مدته ربع ساعة وب 300 ين بس. وفي تندة كده ممكن تنزلها لو مش عايز ضوء او حاجة او مش عايز حد يشوفك، فانت تنزلها فيكون تمام بالنسبة لك. جامد جامد جدا. ايوه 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 ايوه. يا سلام. سلام بقى انتوا دلوقتي.